يا اخي منين ليك هذا الكل؟ تعرف قد يسومهم هذا ولا؟ زايد حقارة، حقرة الرجال واعرة، حقرة الرجال خايبة، الحقار يموت رذيل. ما حقرتكش راهو شكيب، اما انت فقير. شنو؟ فقير. فقير يا جماعة، قالت لكم شكيب الذيب فقير. كان نلحق عيني نشرمها. شم يا لالا، شم شم. شكيب يا اخي منين ليك هذا الكل؟ استثمرت فلوسي في البورصة، الحمد لله ربي اعطاني، ربي على قد قلبي. البورصة طاحت وفلوسي طلعت. تاخذ قهوة؟ اي. Serveur، serveur. عسلامة خويا، مرحبا. وبيك اكثر. كلم عارفك، قول له قال لك شكيب الذيب نحب ناخذ القهوة الكل بالكراسي بالحيوط بالطواول بيك انت، ويحطهم لي في gobelet باش نهز معايا مزروب. وثريات خويا تاخوهم كيما هما ولا نحطهم لك في صحن ورشه مايونيز؟ اقلبك الجلغاي. سيرفورات اخر وقت. شكيب مالك يتحلت امورك هكايا، علاش ما نعرسوش؟ تعرف نقول لك حاجة، عادة الراجل هكا كي يطيح في يديه العط وتولي اموره لاباس عليه، اول حاجة يعملها يبدل المراة. اما انا ولد اصل وباش نتواضع وناخذك انت. يعيشك يا عزيزي يعيشك. مالا خلينا هكا نعرسوا فيسع فيسع. شنو نعرسوا فيسع فيسع؟ باش نعملوا ساندويتش احنا؟ هذا عرس، راهو عرس نتاع اكابر، يلزم تحضيرات. مالا جيب لي البقلاوه من تركيا، وجيب لي سيرفورات من اسبانيا، وجيب لي روبة العرس من باريس. ونجيب لك الشرطة من حي التضامن. Normal انت في مخك يا بنتي؟ نقص التحضيرات معناتها نكري دار، نشوف نجار باهي هكا على قد حالنا يعمل لنا موبيليا بال facilité. بلاش تسخني الوليد بن طلال. انا شكون طالبني هذا في الوقت الحرج؟ ما يعرفنيش قاعد مع خطيبتي. بوك او تسمع بيا عملت 4 فرنك واللي يكلم فيه هو. وين يا عثمان؟ Si والله ما قلتها لك السي. باهي باهي، ما تبداش تجغجغ، اش تحب؟ باهي هاني جايك هاني جايك هاني جايك. استنى بوك حاجته بيه دقيقة هاني جيتك.